بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الجمعة 22/6/2018. متواجدين بصحن حرم مولاتنا زينب العقيلة عليها أفضل الصلاة والسلام. هاي البلاط الجديد عم يركبوه فوق البلاط القديم، يحطوا عدسية بحص ويركبوا البلاط الجديد. لونين صاير، لون أسود ولون أبيض. ما شاء الله ما شاء الله، الله يعطيهم العافية ويقويهم. ادعوا لهم بالقوة والصحة والعافية والسلامة. ادعوا لهم، خدام مولاتنا زينب يستاهلون والله.